عارف كده لما يجي لك احساس يا عبد الصمد، اخيرا هنتكلم عن منتخب مصر. فيلا بينا نشوف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا أحمد صابر ودي الكورة مع أفوكاتو. عرفنا بتهيألي امبارح ليه الجماهير وأنا برضو كجزء من الجماهير بنحب الأهلي والزمالك ونتفرج عليهم ونشجعهم، وما بقناش يعني منجذبين ولا متشدين لمنتخب مصر. ما تفهمنيش غلط، المدرب امبارح نجح بامتياز، جلت منه في حاجات بسيطة كده، لكن المشكلة كلها إن في اللعيبة. يعني بانت كده امبارح. يعني اللي انا عايز اقوله لك والخصه لك ان الراجل عامل شغل وقايل كلام، والكلام دوت بسبب ضعف المنافس امبارح ظهر قوي، بس ان اللعيبه هي اللي مش حلوين. يعني ما اجمدوا كده واسترجلوا كده، ما تحس كده ان في ايه ميوعه اللعيبه كده، في ميوعه الا من رحب ربي كده، زي محمد هاني مثلا. الكلام ده بص الخص لك كده الموضوع وخليك ماشي معايا سنه سنه. يعني ايه مبدئيا كده؟ روي فيتوريا امبارح كان مستنسخ الطريقه بتاعه السنغال اللي هي ثلاثيات في كل جنب من الملعب، الوينج والباك والديفندر اللي هو ناحيته. امبارح كان الراجل بيلعب 4-3-3، فكان بيلعب بطريقه حامد 6، والراجل بتاع فاركو ناحيه الشمال وزيزو ناحيه اليمين تمانيات، وعندك بقى ايه الوينجين. فهو الراجل كان بيلعب ازاي؟ ناحيه اليمين في مجموعه عمليات اللي هم الثلاثي الوينج والباك والديفندر رقم 8، وناحيه الشمال نفس الكلام. فدي الطريقه بتاعت السنغال. الجميل بقى ان روي فيتوريا اخيرا خلاه المنتخب بقى اسمه منتخب مصر، مش منتخب محمد صلاح. يعني انا اول مره اشوف ان محمد صلاح بيخدم على الفرقه عادي زيه زي اي لاعب، مش كل لاعب بياخد الكوره فين ابو صلاح ويقعد يدور عليه ويحدفها له وهو بقى وربنا معاه. عادي، لعبت 20 دقيقه كويسين جدا. يعني ضعف المنافس احنا متفقين عليه، بس ظهر يعني ضعف المنافس ظهر الكلام اللعيبه عرفت تطبق الكلام اللي قال عليه المدرب. الكره الثانيه برضو اللي كان منتخب مصر بيعملها الكره القطريه، الشغل بيتجمع او اللعب بيتجمع ناحيه اليمين وبتتلعب من حجازي على طول. ايه وحجازي بصراحه لعبها امبارح باقتدار تتلعب لمرموش بقى، والباك الشمال على طول حمدي الناحيه الثانيه على طول. وبيبدا بقى ايه الباك باص اللي بيتعمل دوت زي ما بيتعمل في الاهلي، بيتعمل في ليفربول. الباك او الوينج بيكمل من ناحيه الشمال وبتتلعب لورا مش لقدام. والعرضيات بتاعتنا برضو بصراحه كانت يعني عجباني امبارح، وكان عاجبني كمان الكور العاليه. الراجل يعني معظم الكور العاليه كلها بتاعتنا في شغل حلو معمول بصراحه. يعني انا مش شايف ان فيتوريا عنده مشكله غير انه اتاخر في التغييرات. بس الناس اللي نزلت امبارح دي كان المفروض تنزل بدري شويه، بس مش اكتر من كده. يعني كان طارق حامد غير بدري، كنت اطمنت برضو على حمدي فتحي. كهربا كان نزل، لان اول ما نزل كمان قام مجرب محمد صلاح، يعني عمل شغل حلو قوي بصراحه. شغل المدرب عجبني، وشغل اللعيبه كان زي الزفت بصراحه. يعني انا مش فاهم ايه كميه الميوعه دي. انت ضغطت اول 20 دقيقه خلصت جبت الجول. حتى محمد صلاح امبارح هو الجول بتاعه قصه وحدوته. ليه بقى؟ هو لعبها مرتين. اول مره لعبها محمد حمدي او مش عارف مرموش لعبها كباك باص كده برضو بنفس الطريقه ضيعناها، كانت بتاعت مصطفى محمد. المره الثانيه بقى قال لك يا باشا انا خلاص انا هروح انا اخلصها، وفعلا هو اللي لعبها وراح بعد كده حطها في الجول. بعد كده بقى تحس كده اللعيبه بتتزحلق، معرفش كان في هو الاستاد فعلا كان بيزحلق، بس في نفس الوقت اللعيبه ما فيش جديه. خلاص الجول الثاني جه لما انت نويت تنهي الشوط بشكل كويس. فيعني ليه كده؟ نزلت صحيح الشوط الثاني بدات تفكر في الماتش الثاني لانك هتلعبه بعد 4 ايام على طول، بس في نفس الوقت يعني ما خلصت الشرقه بتعمل عليها سكور. والسكور على فكره كان هينفعنا كمان، لان انت في تعادل في النقط والكلام دوت، فانت محتاج دايما فرق الاهداف. فيعني اتمنى من لعيبه المنتخب ان هي يعني تسترجل شويه لا مؤاخذه. يعني كويس يعني المدرب عجبني والشغل حلو، وربنا يكرمنا كده وايه ونعمل الشغل اللي احنا بنعمله في البطولات المجمعه.
يعني ليه اللعيبه بتاعتنا دايما كده بتحس ان هم ايه ما بيسترجلوش والروح الوطنيه ومصر وتحيا مصر والكلام الكبير ده غير في البطولات المجمعه. بس هل معنى الكلام ان احنا ما عندناش مشاكل؟ لا طبعا في مشاكل. في عندك مشاكل في السرعات. يعني امبارح طارق حامد وحجازي واخدين انذارات، العيال اتاكلت بصراحه عيش وحلاوه يعني السرعات يعني اتاخدوا في مشوارين كده. فاحنا عندنا مشاكل في الحته دي، ولازم فيتوريا يعني يفكر ايه الحل، ايه اللي ممكن يتعمل في مكان زي دوت. حجازي لعيب كبير و كلاعب كوره، لعيب كوره حلوه قوي، بس عندنا مشكله في حته بقى السرعات، الحته دي غايبه عنه. فهو لازم يوفر البديل اللي يلعب في المكان دوت ويبقى عنده السرعات. وفي نفس الوقت برضه حته طارق حامد السن، لكن انت طارق حامد فيه بدايل، يعني في بدايل كتير قوي في المكان دوت، ممكن تلعب بكذا لعيب في المكان دوت، يعني منهم محمد فتحي بس كده. فيعني خير ان شاء الله زي الفل. بس كده، لو عجبك الكلام دوت ما تنساش اللايك، الشير، الكومنت، سبسكرايب. ولو انت بتتفرج عليا من على الفيسبوك يا ريت تروح تشترك في القناه. سلام.